قانون تاع 2002 اصبح غير صالح، غير صالح، لأن حتى النصوص التطبيقية نتاعو ما خرجوش. إذن هذا هو الشيء، هذه هي الورشة اللي فتحنا، وحنا رانا في البداية. c'est pour ça اللي قلت يا إما نحسنوه on l'amende نغيروه، يا إما نديرو قانون جديد، قانون جديد لأن الأمور تختلف، واليوم كما قلنا راه كاين اثنين وزراء، وزارة الطاقات المتجددة والتحول الطاقوي لازم تمد رايها ولازم تشارك في هذا. donc واش نقول لك، ما عنديش، ما نقدرش نقول لك واش رانا رايحين نديروا، لأن درنا اجتماع واحد، اجتماع واحد. احنا بدينا على كل حال، اللجنة معينة بدات تشتغل، بداو يخموا، عندي même ال rapport هنا في ال cartable اللي داروا الاخ من نادي، il a fait déjà une réflexion avec les différents acteurs. Il y a une réflexion, quels sont les problèmes, quels sont, mais on les a pas encore étudiés, donc je peux pas vous dire ce qu'on va faire, c'est trop tôt.